السلام عليكم. السلام عليكم، راني خويا عبد الله. هذا الفيديو الاول تاعي ان شاء الله، vlog الاول. Oui, vlog. واش بيك؟ Bon، رانا في دار تاع الامير عبد القادر. L'essentiel حنا لكم دار تاع الامير عبد القادر في المديه، في ولاية التيطري، هكا يسموها. ايه، فين؟ ولاية القطر. اسمع، قاعد ايه، شتا شتا. والله sérieux هاي. Oui والله. Bon، باش نبداو، الحاجة القريبة كامل اللي راهي عندي قريبه دوكا؟ الحمام. الدوش. الحمام، الدوش. حمام، الدوش. هيا جا ندخلوا للدوش. هاي حمام حمام حمام. شوف هذا. بدي زعما كان يديروا فيها الماء. الماء وقت الماء. هنايا normalement تاع الماء سخون هنا باش يسخنوا الدوش، باش يديروا البخار هذاك. لا. ايه، هنا يشعل النار هكا، هايكم ها يشعل النار ويحط القدرة هذيك تاع النحاس تسخن باش نديروا. هيا باش تاع الكايس اللي كنديرو هكا. دوك رانا رايحين فضاء الفنون والاداب. Bon، في فضاء الفنون والاداب دخلت من قبيل وطرحت واحد السؤال، زعما صح الامير عبد القادر كاين يضرب هاد العفسة، مش عارف يسموها. خاطر جا ما خلوش يدخل، كنت تشوفه واش يقول بصفة عامة، ولا زعما في الوقت اللي انا عبد القادر كان والو. والله ما على بالي. باين بلي انت spécialiste، الله يبارك. اسمع، هذا تاع زوج، تاع زوج ليك. هنا كاين زوج ماشي واحد. نعم، كاين زوج. زعما سيو خاطر. ديك تشوف هذوك الورق شغل خادمين فيها السولفاج. دقيقة. هذه تاع هذه تاع هذيك العفسة اللي حاطها. ولا زعما تاع هذه، راح تشوف الاخر تاعك في الدار، هذه زعما كيف تجي هكا، هذه تاع هذه. انا بالي انا يا polycope. ديك الوثائق. Polycope تاع شنو؟ هذه هذيك العفسة تاع الموسيقى تاع ال disque اللي تدور، بصح تبان لي شغل كاع مطرطقه. Eh bon، معليش. Geste qui compte. ليك اللوحه الله. واش من ايه تاع القران هذاك؟ وين كانوا الشيوخ ها. القلم نخدموه بالقصب. القصب وهذاك. الصبا هذيك نقطعوها هكذا، نرجعوها هكا شغل قلم حيت. تاع وين نروح للصنصال ويكونوا حفروا ولا bon، بعد كتبان غسل اللوحة. بيت الصنصال باش إيه. باش تغسل به اللوحة، و l'encre اللي يخدموا به. L'encre. هذاك باش يخدموا. الصوف محروقة. الصوف محروق دير فيه. على خير منك انا هذيك. خير يا خيرك يا ربي، يعطيك فيك شباه جدي الله. يتحرش، اسمع، شوية sérieux شوية sérieux. بصح واش بيهم هكا ما يتحركوش كامل؟ الشيخ محمد فخار شكون هذا؟ والله غير شو الثورة راه دارت فينا. اسكت اسكت، شكون احنا هما؟ كيما نقولوا حنايا في كل بلاصة وين نروحوا نلقاو العالي والدوني، ولا كيفاش عارف واش يقولوا. Voilà. نلقاو المليح ونلقاو ماشي Voilà. مليح. وفي chaque famille نلقاو ثاني المليح وماشي مليح. Voilà. على بالنا بها ماشي. تنفس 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 تنفس، يعاد يجوا افكار. تنفس تنفس، يعاد يجوا افكار. ايه. هذوك ولا المشايخ ولا ما نعرفهم هادو بن دالي ابراهيم الله اعلم، الله اعلم الله اعلم الله اعلم، اول دكتور ولا هكا. مش عارف. L'essentiel واحد فيهم اول دكتور. L'essentiel. L'essentiel ربي يحفظ لنا او حشمك. هيا روح، اسمح لي دقيقة نطفو الضوء. Voilà. هاي تبان. اما نشوف روحي، voilà. حنا النقود هذا ليك شحال فيه؟ حاب يقول برد فيه هذا. هذا بورد فيه. برد فيه. وهذا ليك الصباط هذا، بصح اسمح لي، شحال كان يلبس هذا ليك؟ يا اخي يقول لك بكري كانوا كبار، ديروا هكا. لا لا. هي ولا غير هي شتا جاي. واش داير؟ تشوفها تاع في l'Europe، في برا في الشوارع. صح ليك تشوف شام راسمين نحيد. قلت لك هي تاع ال hip hop. هذو الملابس. شنو هذا؟ سترات الكاراكو، هذه السترة والسروال. سترة كاراكو. كاراكو. هنايا قاعدة الحاجة. حرمة، ما تصوريش الحرمة. Bon، هذه الحاجة حرمة، نقول لك الحرمة. كبيرة الدار. عليكم بزاف والله غير زاف، الله يهديك يا خويا، والله غير الله يهديك. Bon خاوتي سمحوا لي، نخدم بالكاميرا. وشنو فكرة نهضر معاهم؟ مش ماني نهضر، راح نقول لهم باللي خلصت لي carte mémoire، على بها نحيت الكارون، نخدم دوكا بالتليفون. ايه عليكم السيف تاع الامير عبد القادر. تاعو هذا صح. لا لا بالي. وراح حاب الامير عبد القادر، صح الامير عبد القادر حاطين بلا الامير عبد القادر. راك مسخبيه سمعتها sérieux. حميد الريشه. ايه تاع هذه اللي مكتوب فيه، بصح هاي الريشه. مش عارف شنو مكتوب فيه. هذا حبيبو، هذا شغل صاحبو les hommes. يا طلع كذا يوسف زرارة. شو يوسف؟ يوسف الله عليك يوسف. Bon نسينا واحد الحاجة مهمة جدا، شوف شنو راني خارج سوا يا عمري. قلت لك نسينا حاجة مهمة بزاف باش نوروها لكم. هاد الحاجة المهمة ما على باليش شنو هي. شغل انا شفتها، كي شفتها قلت لصاحبي هذا صباط، صاحبي بدا يضحك عند بالي نتمسخر. هيا نبي هذا كي نصوروها كامل في الجو، ليك شوف كيفاش يبان، شوف كيف يبان، يبان صباط وانما صح كي نصوروها هكا يا صاحبي هذا طابوري. ما هو طابوري شكيت على هذه شغل طابور تحب لي غا تقعد عليها. ايه هم بكري حنا طوعين عليه هنا شتمو عندهم. سبحان الله. نحكي معاك في الدار صح، شفت تاع بلاستيك عندكم كلش. تاع بلاستيك عندكم كلش. هذه الطاسه ولا شنو؟ هذه جوج طاسات officiel صح. طاسه يا طبقير. واش طبقير هذا؟ صباط سموها طبقير. صح عرفت شغل هذا نفخ بيه شوية مرش عطره. ايه هذا على الريحة. ايه هذا قبقاب شنو؟ يعني هذاك اللي لبسوه في العراس. ايه دوكا شغل هذا هو صباط دارهم. ايا bon هنا تخلص الرحلة تاعنا ان شاء الله، والخطره الجاية نجيب معايا carte mémoire كبيرة ان شاء الله. ماشي كي شغل هذا ما شفنا والو. ايه شغل هذا ما خويا محمد راكم شفتوا غير شوية برك ان شاء الله. شغل هذه صح ما كان والو، ما صورنا والو، ما صورنا والو. Mais bon parce que على جال الخطرة الاولى طاحت batterie تخلع صح، كنت جايب معايا batterie وقال لي بارك الله فيك شاطر كذا وفرحني يا ودي صح. من بعد هذاك النهار اللي خلصت لي carte mémoire علاش لبست جات ما كان والو. شغل هذو هما les Algériens normal يربحوا في الماتش، من بعد يقولوا لنا كي يخسروا يعاد يسبوهم. هذو هما les Algériens بصح. وشنو انا مواطن صالح وموهوب، انا مواطن صالح وموهوب ما تبيعش les Algériens يحبوا les Algériens خلاص les Français كيما هذه هما الحركة هما les Français. يا هنا كاين عشرة الخطرة الجاية نوريها، لا غير الخطرة الجاية نوريها، الخطرة الجاية نوريها خلاص. ولا غير شوية هذا شوية تجوزوها مع خويا عبد الله. اخي الخطرة الجاية علاش باش نوري لهم يبان لهم بلي صح شابه، ماشي question تاع numéro 1 deuxième ان شاء الله في الفيديو deuxième تاع امير عبد القادر. ايوا ان شاء الله. ايوا على partie 1 partie 2 partie 3 مع محمد. السلام عليكم. السلام عليكم. الخطرة الجاية ان شاء الله.